هلا طيبين، هلا السمحين، هلا الزينين، بتمرق روحنا يوم ما نغيب عن الطلة وبننحش زعلة بفراقكم وحات الله، عشان الشوق بغلغلنا وبحندك روحنا باللقية وبزعلنا وبنقعد في ثواني الشوق على ملا. هلا طيبين، هلا السمحين، هلا الزينين، تاني جيناكم حلقة جديدة من أنفاس البوادي. جرار قد نمو فطاح للدوبيت وجهافزة، غنايين وموسيقيين، أبقوا قراب وأبقوا كتار، لأنه معانا السايس الهواري. حبابك حباب أستاذ الوسيلة، وحباب أهل القلوب الخالي من الخوف. ترحيبا قدر حد البصر ما أشوف، شكركم فرض وما بتأدى أي حروف، اصل الببدأ بالواجب جزل معروف، حبابكم يلفهم كل النقيص بيزيد، أي حباب كل الوجوه زي صباح العيد. الأخو غير رفيق ما بسوي أي جديد، زي دم الشرايين اللي بغزي الليد. حباب أهل الشعر والفن، حباب المنه غيسود محلق جن، حباب كل النفوس الخاطرين نجن، بصفة عامة يا ناس عوك حبابكم طن. يا سلام يا سلام يا أخي، والله العظيم بداية موفقة. معانا زولة جميلة، الدكتورة رماح حامد. حبابي اهلا بك الوسيله، وسلام بقوه لسه مار رفعت الصاح. تحيه ريت تتاوق كل ليل وصباح. سلام يلقى البلد امن تملي براح، سلام دبي مقعد منتشي ومنداح. يا سلام، انا سموني ترد الروح بعد مرقانا. وقالوا علي حنينه وزايده فيه تحنانه. نادوني البنافس للشمس شرقانه، مهما يكتروا البنوت تكون كسبانه. ومما قمت ما ربوني غير بالصاح، ومن ولدوني جيت شاق الليالي صباح، ابويا اللي ما بيشقى ويجيه قماح، شايلاه الرضا وسموني اهلي رماح، شايلاه الرضا وسموني اهلي رماح. ابشر بالخير يا اخي. حبابك رماح الف صم والباقي فك، وحبابك لا من الحبابك مل. معانا فنان جميل صوت سمح، ود عمر الحساني. حبابك حبابك الف الاخر وسيله، حبابك الف الاخر وسيله، حباب كل الساده المشاهدين، أقول لك حبابك ألف والباقي كاش. الله أكبر، الله أكبر، والله حبابك، والله حبابك وحباب محمد أحمد حبشي، هذا الذي يبدع على هذا الجمال وهذا الإبداع من الآلة الجميلة، آلة الأورغن. وطوالي أنا حاجيك يا سايس وأقول لك كل ما طالل النشال بشوفه مقلق، أضحى مكتشن الشاية ويزوم ويحلق، تمرد عجوة المحص الحرسها بطلق، أخذت فكره واستهوش حلف ما يعلق. أبشر بالخير، أبشر قوي، أبشر. أها، الحر المجرب فيه صباق الزيني. أظن حاسيب وجمريل واطم النزيني. الأخلوق تمشيها مقلد قلبي الزيني، فرقها أمرنا هيهم مطلع عيني. قم يا الحر علي ديرت العشوق والديني، عارفك ما كسائل فيلم كنت كتيني. البسمات تلصف زي بروق العيني، غير شوفتها والشوق ما في شيء ما زيني. عليك شهور تناتل في الرساغ والشاية، أكلك في تريت وسوي ليك دعاية، أكان وديتني للخالق ربنا آية، عادي الحربة شكرك وانبسط لا الغاية، ودخشم بدري شديت المهند مسيده. الحر المثل خجب النجارة جريده، وقت نعرف راك بعين المبوب حجيده، قام سوالي شيطا علي عرفه حيدي. ومن الحل صعدت وعنيته مدر، وعاني الثغر يلصف كالبرك والدر، يال خليت شاهلي طاها عجفة در، تهوي سفري بإيدك بهوني ندر. الصينية جاها الحر جن العنافي، في قانون وناس تفتيش وستوب ما في، زول الريق ودر لمن الصايب الصافي، كان ما شفته ما بتنفعني عيشة هافي، هذه البلد الجبال كان فيها واقف لواري، عداها الأصيل النشل الهواري، خفت قيزانها الما صيج الكمساري، إسعاف نجدة شالين فيها حالة طواري. يا سلام، وداك جبل الكتابي سلام شمال الطيبة، فيه داحت الله ليك العود بإذنه قريبة. جيت أم الحسن والحل علي صعيبة، من خرت الرسن إيدي صاب صبيبة، وفي التمتام هناك يا الحر عمارو قهاوي. وخذ لك وقفك أن تعدل مزاج الراوي. عارفك للمبيت عند المضمر ناوي، عيلة ضنية طرشن من هواك والخاوي، وقال لي القهوة عين ست الحية الممهولة، مدبورة القديمة اللي سواك مجهولة، لكن ما سمع معك كيف كعكعتها حيولة، ما أظن ينفعك يا الراوي كيف بسهولة. يا سلام، وقلب الزيفي أريدتها في القلب، خوص لحظة ترزي قام عانيها حاشاه اللجيجي والترزي، على الأمياك بتهد تصادف وترزي، خف تشوف خياطة مكانت الترزي. يا سلام، قلب الزيفي الليل هوى والناس ناموا، وندوا وبيت علي ظهره ورخيت لزمامه. على المقالب عنده استعلك حام، وصوت غحز الحكم لسايس اللي جامه، جبتها سكته جبده وماته عند الغارب، قايله بهدي زاد بدل التهد نقارب، على المريد وقلبي يحس بالاسعاع قارب، مسك السكه اسعاف سعف وموت مقارب، هدت حل جرايدي وجسم عيدي مطاقه، اقول بطل عقب للزحف يفتح طاقه، على المقالب ابليس الرزاي الساقه، طايل واطزيطه ويان قماش الطاقه. يا سلام، وحاج جاها زود وديعه، حر وتحر مرتاح نفسه، والبن هاتي كد ويكر، ما
بار الظهر كنديش الركوب يسر إلا الراق وإيده من الرسم بالشر خلاص دانين اللي ديرت الحياة طبيعي أرحم سيدك الجالسات كفاها مصيعي عارف فكرك الحر زي فكر شيع لكن مهما كانت حر أصيل وربيعي مسافات بعيدة علم جناح داناهن عتامير شاسع في زمن النجيز طاحاهن ضواحي فريقها يا عبد الله وقت جاهن ضاجي جوال زي جرس كنيسة الكاهن يا سلام يا أخي وقلت له نباكة قلت له خبارك أن الشال بقيت يود شارد ومالك يا الهميم ضبل أنت ما كنت مارد قال لي صراحة يا سيدي العلي مو بارد أجج فرق نار في المحاجي مارد يا أخي تحية ليك والله أبشر أبشر قوي رماح طبعاً يا وسيلة أنا بيقولوا علي زولة بكاية يعني ظاهر من أمس أنا ما شفت البكاية من البكاء في الشعر يعني والغزل طوالي فدائرة أمشي لمدرسة تانية يعني طيب. طبعاً بيقولوا الشعر بزينوا البكاء دي حاجة وقالوا برضو أعذبه أكذبه دار أشوف العزب عندك شنو والكذب عندك وين طيب عشان أقوم أمشي بمدرسة الغزل والبكاء شوية أقول حكمة طيب طوالي طوالي أبقى مواصل الأرحام واخت الشينة أي وكون مطر السحاب الصب خريف العينة البت التعجبة خلاقة ترضى ودينة قبال تمسى أمشي وشوف دريب والدينة يا سلام الصحبة اللي بتعجب إنت تكون عنوانة وتواضع بخطوك في أجل مكانة أكان سابق أكان فاتك فضل صبح بعينيك حزنانة إنت قرع الواقفة وخلها الجفلانة دوائر الدنيا كان دارد عليك تصبر وشكر المولى بشكرك كذلك تؤجر الخاتياك فاتت ما تجيف تتحسر توكل إذا تفرح وجيك اللكتر يا سلام والمال انكتر يا الرفيق ما يغرك وشيت أن تدي إما نفع ما بضرك هسع كان بريت الدنيا بكرة شركا في قدرتك في الآخر حالك سرك مكتنة في الولادة الصاقر الكتشينة والولد اللي جيته مغبي ساهي وضينا مبارد ضللة والفارغة وسوات الشينة والبت انبقت ما طاي عليه والدينا والبت انبقت ما طاي عليه يا سلام عليك يا اخي يا سلام والله حبابك وحباب وصاياك الجميله وحقه زي ما بقول البت سمحه كانت علمت وتربت وترفع راسك البت كان ظروفك هبت لا تخليك ابو مخ تخيله وشبت تكشف حاله ارادت طبيعه وحبت تحيات كريمات لك رماح ودعمر دارين نتفيا ظل الاغنيه جميله معاك ديك معاي في الحي كلمات الشاعر محمد اللبيب والشندي لو التحية من هنا ولو رمضان كريم لكل السادة المشاهدين تمام نسمع خليك معاي في الحي زول معاي في الحي زول معاك في الحي طيب
يشوفون له دقيقة يتمحك صبري المعايا ثانية أنا ما بطيقة زي جمال لما لقيته من حنان الروح سقيته لو أشوف أنا داير أقول له أزغد القلب الشقيته هذا الجمال وهذا الإبداع وهذا التميز وهذا الحضور الجميل. وأسايس خليني طوالي أعرج بك وأوديك يا أخي، ما خليني أقول لك إنت نباك سمعوه والبشر والجن، وطيب سيرة لك بخيل ولاك بالضن، إتع الطايب الممروقة ما بت من كريم أن تعقر معبس الحوار هم حين. يا سلام هبتك هبتك ما هدو بجلد النمر والعمي يدك عافية لكن للبعادي مسني. يا سلام يوم الخيصة والعوق السيوف مدمي ذاك اليوم بتركي الصبة يا ود عمي شرقوي يا دفع جن العاتي البهيج في الفدرة تمساح لية الهرف البشيل غير غدرة أياب وجه انطلق خاتي الغبن والكدرة اتسعة المحاصة صدا بشيل بيسدرة عميان قلبك أبدا ما بتهز انترد دفع قارح الشوح البزيم والدرد. يا سلام حياة توب البغطي وبستر اللي تعرد إن شريته فوق السحابي وقت نحرك يا دفع جن العاتل بجاب دلقيعة فكاك ضيمة الجوع الوطات وصقيعة يومات باقي في عين الشماتة وقيعة نجح الزرع فوق طينة وسرايته نقيعة عقرة تحوى فوقك واكتفت بذاتك يا داب الوغش موكب رجال ما فاتك يا سلام بتنضم في الصميم ما بتنفزر كان جاتك بنيان وسط لطو تقعد ان كلماتك والتلفيك بدخيل الحروف والشكرة يا دفع جن العاتل ابشر قوي ابشر بالخير طوار اخش في الخوة فاتحوا تكية بيتك فوجي لاطي وفوجي ثمساحا بيخطي في كف يدوب للموج يا سلام قلبك في المحاص جبل انسجن يا عجوج وكفك كان لطم شيطان بيودي التوج وكرمك يا الله صم خلاني فيك اتنبى رابح على الرجل المدادي ما بتعبر عارفك ود محل حاشاك ما بتتكبر اقدل يا جليس اليود قديم هوا دبر ود البنحر الجزر السمين والضان في كل خلق خالك الله ليك مكان يا سلام شان الخوة اخوك بيجيه وين ما كان اي مكان وجودك وبرضه اي زمان يا ساي السلام مرحب حباب الخوه يا مرحبتين كثير وابشر يمين بالقوه يا بصدر ملان عزه وسماح ومروه بحفظ لك مكانه وعزه في الجو بجوه يا سلام يا سلام يا اخي وتلب شيال ثقيل فوق المكارم ساعي وارث جوده من اجداد وما هو صناعي عزيز انساب لي حق المخاويب راعي والما هو ساعي كيفك يلا صم مو ساعي يا سلام عليك رماح خشي نحن بنرفع الواقع عن بقت مغلوبه اها ونحن الفقرة نحن السبحة ولا لوبة نحن العركة بقوة أيضا نحن ناس النوبة في تاريخ نفتش تلقى وتحبوبة بشري قوي ونحن برانا ما زي العموم وصافنا ونحن العافية للزول العليلي شافنا نضمن بأصلنا وبعزيز أسلافنا مثلا صح قدر رجلينا يبقى الحاف يا سلام ونحن العزة والوصف القديم معروف ونحن سكينة للعز انغشاها الخوف نحن اللقمة والجغمة تبرد الجوف تأمل شوف عشان زي ليلنا ما بتشوف جيوش الدنيا ما بنهاب نحن الجيش وما بنخاف دواس فتشنا ليو فتش وقت الناس تجوع تقرش في الدريش والعيش نحن بنكرم القاصدانة من ما فيش ونحن المدة والعين مصبيبا شو ونحن الهيبة والنتر مرعيد
قرروا ان احنا برانا من دون القبائل ضو ونحنا ولدنا غير سمحا عديل ما بسو وركابين صعب ما فينا مايل وهش وقلامين فقر بدنيها بنرش رش وكت يحمل وطيز كل الخلوق تنكس بنركز برا لجبدي وخراب الوش بنركز برا ابشري قوي ابشري بالقوه والله ودتو سياد بلد اصيا الشهامه وعزه ادتو وسامه ودتو كرامه ودتو معزه بيكم ادتو سمحات الخصال تعتز ليكم ادتو مكنات الجبال تهتز ابشري قوي ود عمر طوالي نخش نسمع شنو نسمع الحسود زعلان كلمات الشعر عبد الرازق متعوض والحان الحان ود عمر الحساني طيب نسمع يلا يا حبش حبيبي تعال الفردين واجيك يا حبيبي
يا سلام يا سلام عليك يا ود عمر الحساني، ويا سلام عليك يا حبشي. والله إبداع منقطع النظير تزول غنائي صراحة. يعطيك العافية يا أخي. السايس الودة ما شاء الله تبارك الله. أي والله غناي. عين الحسود لا صود. لكن خليني أقول لك خبارك فايتة. أقعد حبة يال في الجوف ظروفك بايتة. أيار ريدك دمر في الجوف ونزل تايتة قلبي عليك بتنابط. وشوفتك غايتة. يا سلام بقول لك. أها. عشاء. آه. ما بتطاقع إن قدلت أتت عناك. يا سلام. ولما حتعين عشاء تبي جبال التاكة. رفعت حاجبها وقالت لي بترجاك قبر مباب محمد مسلم مكفن جاكا. أنا غزة جبارتي الليلة الله حجاني يستر الله منك كان لقيتك تاني. يا سلام. يا مهر الشيوخ بلد الأمير آل ثاني يسألك الله رايدك انت هالرايداني. يا سلام. همست إيدي قالت لي كيف أخبارك وبركة السيتي تتهنى وعليك مبارك. كنت فصيحك ضمت آل ثاني هسه خبارك قفت أستكين يا قلبي الله أجارك. كانت صدفة وأجمل من وعد يا عبدو. كانت حربة صاحبك انتهت من قبض. كانت نار برد أمن السلام لي عبدو. كانت زي حوار الجنة عائشة تبدو. كانت وكنت واقفين كانوا اثنين جنبي. يا اللي يبقى قال لي عليك خطي الزنبي. قلبي الحاكة طار درويش وطبل البند خلو وخلى شكل الحاكة شكل اللي. يا سلام. قدلت تاتي عشة جمالها نمبر ون. وقفت بانا وقعدت كون بيوزن طن. نظمت صوت طنبور وتقنت الرن. وبسمت عشة وقف الشافة بسمت نن. لا دربك مهما يكسى عليه ما وتماطى عشنا منك الممنوع بقيت أتعاطى. يا غزلي الفيق عفيف والماء هو فيك سماطة وشديد. بزعجنوك تنغني فيك عرماطة. مش ندراك عنها عشة تاجوج زيها وزي ليلة زيها عشة. عشة قصيبة الوادي بسحاب الرشة. عشة البسكويت تأكلها طعمه وهشة. يا سلام. عشة جبينة كتضوى الأرض من فوقها. يا سلام. عشة خدودك تبر اللصف في طوق. أها. عشة النعمة والنار الشوت معشوقة. آه من عشة عشة من العسل مخلوقة. سنك عشة براق الرعود مدوي هافي بين غنابلك والخفايا مهوي. نارك عشة زي نار الميوس مستوي. نارك عشة لا بتحرق ولا بتكوي. بغني عليك يا بنت اللي بحبه شكري شان عجباني ما غنيت فوقك مكري. انت لك حبيبتي لك صديقتي لك المكر لكن الجمال آسف بجهجك فكري. اه من قسوتك اه من جفاك وصدك اه من روعتك اه من حلاوتك ردك في التيه والدلال فايت معاك الوراق والندك منقى وجاها شهر ثلاثة مصفر خدك. يا سلام. والله دغونا صاموطي دغونا شاهي بكري وشاهي دغونا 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 يا جماعة دغونا طاعم. رماح انت في فتيل فتيل شديد. انت بتقري شنو؟ تدرسي شنو؟ انت شديد يعني بدرس طب اسنان. طب اسنان؟ الله عليك بس من الزول ده تعبان. ابشر هذا رسمي والله قاعد اقول كذا. انا ما قلت لك انت في اسبوع دي طرفها المرت بي وما كان من المفترض ان اقولها لكن كان في اسبوع زواجي. يلا راكبين في العربية ماشيين جا واحد متعلق في العربية يا زول انزل. قال لي يا زول اسكت سامي جا ما اقدر وجانا صغير. دي فلجة قال فلجة ما هي فلجة. يا سلام يا سلام. رماح ابشر دار اشوف ريدك انت كيف شكله ملون ابيض ساده مزركش. شوف وريد البنات طبعا مختلف من جماعه ديل. اكيد اكيد. عشه طبعا هو ما عنده عشه. انت اكيد عندك فلان فلان. فلان الثابت في قلب اي زول يعني في قلب اي زول. نعم هو منحوت بشكل جميل جدا كده هو. اكيد اها اكيد. طيب نقول يا الوسيله شق الحلة شق قلوبنا ساعد شق خايف قلبي يوقف من كثر ما دقه. يا سلام. أكان ما خايفة من الناس وكثر النقة كان باريت والباقيات علي تبقى. يا وشارد عقلي من وقت العصر ميرودة من خم نفسي أبواب الحبوب مسدودة. القام بدري سافر فات بلدنا حدودة يا رب لي يعود إياك وكيل العودة. يا سلام. ووقت المرة بين الخرطوم وروى دروب دق قلبي زي دق دفوف النوبة. دايرة وصاله لكن يا الخليل مغلوبيات قربت تزداد الصعوبة صعوبة. يا سلام. ويا خلاني ما نايمات عيوني مساهرة. والجسم انتحل والكلمة صبحت فاترة شان عيب الخلوق بالريدة تبقى مجاهرة كل روح عازقة من الريدة تصبح شاعرة. وكل ما يسألوني الناس بقول أصحاب ودس الريدة في جوا القليب الداب. دي صحبة إهد يا رب الملانة عذاب وريدة الدس تخلي الزول يكون كذاب. يا سلام. وكتر الفرقة والنوح والحنين أنحلني هازل جسمي شارد عقلي فايد سني الخلاني شاعرة وهو ملهم فني طول فاتني لسة عليه مجي ومستني ويا القلم المسطر في دفاتر شوقي يا أخي كفاك أهدى ويا مدامع
روقي ويا قمريه ما تزيدي علي دقوق صبري شويه ما طاري الكريم الفوقي يا سلام ويا الوردات علي جهه الجزيره استنن وشيل انشوقي لليه البنات يتمنن قول الليه زيد زيد في جفاك تفنن الا رماح دي حال فالسواكه ما بتتحنن وزخات النسيمه جاتني من تالاك هيجت الحنين ليه جلسه فيها اراك انا يا سيد هواي اكان كل سواكه تنهد الجبال الفي ربوعت يا سلام يا سلام لو جانا مغترب كده ما شاء الله من الناس الريشه دي لك ما بتتحنني لا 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 بيني وبيني كده لا لا يا اخي والله تحيات كريمات لكم انتوا الاثنين وانت الثالث مبدعين صراحه تجادعوا فيما بعض طيب ارمي ليها ولا ترمي ليه ارمي طيب ارمي اها طيب يا سايس وقت الكون هجد والليل سرح في نجوم وقمت سرحت في الزول البلدني همومه كان الشوق بكتل الزول بعجل يوم وكان أنا متبي شوق الملاك في رومه أريدك يا لعيونك للجسد جراح وأريد الريدة يدخل قوة مو بالراحة أريد الماب تبين فراحة من نطراحة والزول وقت ريته معاها ينسى الراحة سلام وقت الدنيا راقت والخلوق اندس جاطت روحي بالزول اللي بخشين يحسوا عالي غوام وفارع والمقيف لبسه دق دق قلبي دقات قلبه بي ما حسه نطلع من جو المرابع دي مفطوم قلبي على الجفا ما بميل عليك كفى اسكتي محتاج على الشقا والعذاب وصراح كآبة وحدتي انا قلبي محتاج الجراح جور الحبايب ولو عتي واسخ كمان كان فيك خير كان الله كتبك قسمتي انا كنت دايرك للزمان فرحه بتانس وحشتي وملي ولادي في غياب وملي سعاده اسرتي وليك كنت في البرد الدفي وكنت لي روعه غافيتي وانا شايف عيب ياس الصبا يزرف عشان حب دمعتي ما خلاص ريد وانتهى وقادر اواصل دنيتي انا فيك ضيعت الحروف علي غناي وحسرتي اخر المطاف يا من وهبتك كل جميل وانت التي هديتي بيت حلمي الكبير لله رافع شكوتي جميل جميل لكن انا بعتبر زوجي دخلتك في فتيل مش اعتبر زي ما تعتبر الحكم الجمهوري يا جماعه الزول ده مرق من الدوبيت ومش رايك شنو انت فتيل فتيل انسي زبانة جيت بتقتل 100 وقت تمشي تالي لي كده يا ضبيت الوادي وعسين البسها هم عينيك زين والكفر بتبيد طيب اللوق الناري هاني وقلبه ساقط تلجة كاب بدموع عشا وعيني تقول من حلجة هالزول السمح بسام وضي من فلجة وين من ريضه يا أخي الله نجد المنجة عفيفة ونذرت أطغام وعيونه رهيبة حاشة وكلا ما سوت قبيحة نعيبة أيوة. فدعة ودعة سنها لنغطاها زبيبة يا بخته وبخيت أمه الكسبها حبيبة أي. السلام براك يا روحي ساسكتي وبريتي شقاكي وتشاقيتي بشوقك شقيتي براكي كان ما ساي مغيب والله ما أداكي كان فارقت ريضه وكان بردت حشاكي نظمت معاك حياك قال لك أوعى تردي عازرك يا الموشح بالخمار الوردي عارفك صيدة في زحمة خليك ما بتردي أحسن ذاته نظمك لي حمة وردي يا سلام وقال الصوت ده موجات ليه سمعنا تمسه بنسمع صوت وندرك ليه كلامه وهمسه وأنا يا خلي من ريدي وسماحة تحسه سبحان الله في شريان قلبي بحس أول مرة شوفك لك خذيت يا دابي قصدش عاري بس من حب مقفل الباب أنت عليك تهزيني وتبيدي شبابي ليك علي فوقك عد عمري كتابي يا سلام عليكم يا خبرك من الفتيل والله العظيم وانت قبل دخلت اي فتيل وكونك ربي مساك بتراب الجنه بيستاهل جمالك ادوب فوق واغني عذرا يخلق 40 من الشبه بظني انك انت واحده وثاني ما بتتني شكله انا دخلت في فتيل بكلامي ما هي دخلتني انت فتيل هو مصير دخلنا في فتيل حرقك الكلام صح يا اخي يا هلا طيبين هلا سامحين هلا زينين والله حلقه معاكم سمحه لكن زمننا خلاص اوشك على الرحيل تحياتك واهلك وناسك وعربك أول حاجة رمضان كريم عليكم وصوموا تفطروا على خير والتحية لأهلنا في الشمالية ولأهل السودان عموما صوموا تفطروا على خير يا سلام عليك تحياتك رماح طيب التحية لك وسيلة سعيدة جدا برفقتك التحية لأسرة برنامج أنفاس البوادي وهم كل عام بيهدون أنفاس طيبات من الدوبيت ومن النظم السمح يعني تحية لهم التحية لكل أهلي لكل ناسي بدون فرز إن شاء الله يكونوا كلهم طيبين إن شاء الله يصوموا ويفطروا على خير والتحية الخاصة جدا لكل شاعر في بلادي ولكل متذوق للشعر يا سلام عليك يا أخي نحن بنحييك تحية كبيرة بنحيي كل شعراء بلادي وكل أهلنا بالسودان شرق السودان غرب السودان جنوب السودان وسط السودان كمان تحياتك ود عمر الحساني لأهلك وناسك تحياتي لكل الأهل في شرق النيل وادي صوبة في السودان عامة شرقا غربا جنوبا شمالا وتحياتي لأيمن حمد عازف الربابة وتحياتي للأخ حبشي وكل الأخوة في الكواليس خلف الكواليس تحياتي للشاعر محمد الأمين وضباطتهم
يا أخي نحن بنحييك تحية كبيرة ونحيي أيمن حمد هذا الذي يعزف على آلة الربابة بحصافة وببلاغة وبتأني وبجمال. كمان تحيات أخونا محمد أحمد حبشي لأهله بالمهيدات وقرى المهيدات تجمعه كله، تحيات كريمة جدا للابن العزيز محمد أحمد جاسيد الجراري. نحن بنحييك والله تحية كبيرة جدا، وتحية خاصة لبهاء الدين إبراهيم من النخيرة بنحييه تحية، ولسهندة محمد صديق هذه التي سلت من الأقدار من رحم الثناء. تحيات كريمات لكم جميعا، حضور جميل، تحيات فريق أنفاس البوادي. أولا خلينا نحيي عاصم أو عاطف صالح السوداني جلابية وشركة هايدرو إنرجي للطاقة الشمسية ووكالة هواري للسفر والسياحة عبد العلي جاد الله عبد القادر حجار. تحيات كبيرات طيبات، أهلنا الطيبين، أهلنا السمحين، أهلنا الزينين. الرشيد احمد خجري يحييكم، استاذ حسن مصطفى احمد الحاج، كل كاست فريق انفاس البوادي، تحيات كلمات نسمع وقعدوا عافيه. اما تكسى على حبيبك كلمات الشاعر ابو رند البطحاني. مهما تكسي علي حبيبيك يا غالية ما ممكن أسيبك، مهما تكسي علي حبيبيك يا غالية ما ممكن أسيبك. القصة من زمن القراية ويا نسيتي الفات نهاية، بالله وين عهدك معايا يا غالية ما ممكن أسيبك. القصة من قصة بداية يعني، القصة من زمن القراية يعني، هيا نسيتي الفات نهاية، بالله وين عهدك معايا يا غالية ما ممكن أسيبك. السمحة يا شبه الأرايل، ليش سنين أنا دمعي سايل، قبل عفاف النوع هايل، فخلافك ما هو خايل يا غالية ممكن أسيبك. شبه الأرايل، ليس سنين أنا دمع سايل، قبل عفاف النوع هايل، فخلافك ما هو خايل يا غالية ممكن أسيبك.
احنا ناس ريضتنا صافية، هاي بالله اوعيك تبقي جافية، اوعى تلعب بالعواطف والشعور المهوافية. يا غالي ما ممكن اسيبك مهما تكسي علي حبيبك، يا غالي ما ممكن اسيبك، يا غالي ما ممكن، يا غالي ما ممكن، يا غالي ما ممكن.